حياكم الله جميعا. الله يحييك، مرحبا يا الله يحييك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله يسلمك. مساك الله خير. أنا حاسب عيد يا ابن أحمد. أنت وعوالي مناسبة زواج جابر ويحيى. ونقول قول سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. بأيدينا مبلغ 2200 ريال. من الصف الموجود ومن محمد بن مفرح يعتذر لظروفه ما حضر. أنهي كثيرة تستاهلون يا بني عمنا وأنهي قليلة فاعذرونا نفدون. على اليمين. 200 ريال من محمد بن إبراهيم ويعتذر عن الوصول. الله يحييك. حياكم الله. الله يحييك. الله يحييك. تفضل كلكم يا عيال. مرحبا. يا رجال الله يهديك.
حياكم الله. قلوب. تفضل يا رب عبد الله يحييك. الله يحييك. انزلوا يا ولد. انزلوا. سلامة. على حسب عمري في هذا المعهد فجينا مباركين ومشاركين انتم يا اهل المجموعه الصف وسامينا في تل ورقه كل يوم نعطي جود فهو ما شافنا وعفاف. الله يحييك. شاف ما خطيت. والله مطالب يا العيسى ما هو جديد عليكم. مرحبا الله يحييك. الله لا نحمدنا ما بدنا نعفيكم. لكن شيء في غير لا والله ما نحن في العفيه هذه شيء سير مفعول شيء سير مفعول ما في كثيرين يا غلا الله يحييك ما سويت الله يحييك الله يحييك انا اسلم عليك وتكلم الله يبارك فيك حياك الله يبارك فيك مبروك عليك تفضلوا حياكم الله يحييك وتجعل تعلمون اعذار وعذور الله يحييك نور القناتين الله يبارك فيك الله يحييك حياك ربي الله يبارك فيك الله يبارك فيك حياك الله يبارك فيك الله يحييك حياك الله يحييك الله يبارك فيك الله يبارك فيك الله يبارك فيك الله يحييك السلام عليكم. السلام عليكم. جزاكم الله بالخير. والله بالخير. مبروك ما سويت. الله يتمم شأنكم على خير. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح. والصلاة والسلام على نبيه الكريم نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. سلام ذا الوجيه بلغنا دعوة كريمة من رجال كرام ما جاء لنا عذر في الوصول ألفين وتلفي عليكم المسترة مشاركة ومباركة ومهنئة ونقول للمتزوجين بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير ونسأل الله أن يرزقهما الذرية الصالحة الناصحة. أما الأمر الثاني فبدينا عطاء والمعطي الله سبحانه وتعالى بيدينا 2700 ريال من الصف اللي تشوفون معونة ورمز تقدير للمتزوجين فإن كثر شيء فالله ودنا بالجميل وجميلنا في محله وأنتم تستاهلون وإن قل شيء فأنتم خير عذارة وستارة. هذا داعي علمنا هذا داعي علمنا والله يعافي الجميع. والله ما عليكم حق العطاء. ابو خالد وعويل وبشاره كفوا ووفوا الله يحييكم. اما بالنسبه لعطاكم فنحن نطلب لكم السموح. ابو خالد بكف وانا في وجوه انتم ضيفان والله يحييكم. من اخواتي ولي واللي نحن عارفين لا انتم في حرام. الله يحييكم الله يحييك حياكم الله. والله ودنا نكلف على حد. حياكم الله. حياكم الله.
الله لا تهين. الله يحييك. مبروك. حياك الله. الله لا تهين. مرحبا لك. حياكم الله. الله لا تهين. مرحبا لك. هذه نسيب. حياكم الله. الله لا تهين. حياكم الله. الله لا تهين. مرحبا لك. الله يبارك فيك. الله لا تهين. حياكم الله. مرحبا لك. الله يحييكم. يا حي. مرحبا ولوف. الله يسلمك. هذا ما خطيت. حياكم الله. تفضل. تفضل والله يحييك. تفضل والله. حياكم الله. تفضل والله يحييك. الله لا يهينك. حياكم الله. حياكم الله. مرحبا ولوف. مرحبا ولوف. واهل العزم واهل النظيف. حياكم الله. مرحبا ولوف. هلا يا كيف حالك يا ولد؟ الشيخ كيف الحال؟ ابي رجال. هلا يا ناصر. مرحبا ولوف. مرحبا تراحي بالنطق. مرحبا تراحي بالنطق. سلام. الله يحييهم. يا مرحبا. الله يحييك. حياكم الله. الله يحييك. الله يبارك فيك. مرحبا بك. حياك الله. الله يبارك فيك. حياك الله. الله يحييك. حياك الله. الله يبارك فيك. حياك الله. يبارك فيك. حياك الله. الله يحييهم. مرحبا لنور. حياكم الله. الله يسلمك. الله لا يهينك. الله يهون. على حالك. الله يحييهم. الله يحييك. حياك الله. حياك الله. حياك الله. هلا مغلا. هلا يعيش. هلا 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 يا هلا يبارك فيك. صمر كلام شلون مرحبا. يلا حي. يلا حي. الله يبارك لهم وعليهم ويجمع بينهم في خير ان شاء الله. اتمنى لهم حياه سعيده ان شاء الله. حياة سعيدة ويرزقكم بالذرية الصالحة. ألف مبروك. الله يتمم لكم على خير. قرب. الله يبارك للمزودين ويرزقهم بالذريه الصالحه. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء نبارك للمزوجين الله يوفقهم ويبني بيوتهم وتحياتي لكم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مبارك للأخوان جابر غرامة ويحيى غرامة بالزواج، ونسأل الله القدير أن يوفقهم وليرزقهم الذرية الصالحة الناصحة الحافظة والمقيمة إلى حدود الله، ونتمنى لهم التوفيق في الحياة الدنيا والآخرة إن شاء الله، وفي الحياة العلمية والعملية بالتوفيق. أهلا وسهلا بالجميع، نسأل الله التوفيق للمتزوجين، ولا نقول إلا ما قال حبيبنا ونبينا صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهما في خير. السلام عليكم ورحمة الله. مبارك للعريسين، وأسأل الله أن يوفقهم ويرزقهم بالذرية الصالحة. السلام عليكم ورحمة الله.
ويبارك للمتزوجين، الله يجمع بينهم على خير، نسأل الله أن يرزقهم الذرية الصالحة. ويبارك للمتزوجين، نسأل الله لهم التوفيق والعفو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. نسأل الله أن الله يرزقهم الذرية الصالحة. نبارك للمتزوجين ونقول اللهم بارك لهم وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. بالله قرب لي شوي. الله يبارك لكم يا شباب، والله يوفقكم، الله ييسر اموركم ودعاكم الله. سديد يا ابو احمد، الله سديد يا ابو احمد، احتزم بي احتزم بي الله نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، نبارك للمتزوجين والاخوه جابر والغرامه ويحيى بالغرامه، ونقول لهما مبروك عليهما، والله يوفقهم الدنيا واخره ويرزقهم بالمال والبنون والذريه الصالحه. نسال الله يوفق الجميع لما فيه خير. يا احمد اجل في اي لحظه. نقول الجابر ويحيى بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير، الله يوفقهم وييسر امورهم، وراحت العزوبيه خلاص، الله يعطيهم العافيه وبدأوا حياه جديده وان شاء الله عقبال العزبيه باذن الله. واشكرا. الميهود رجل يا رجال، يا السلامة، الله يبارك حالكم، يلا حياكم طيبين، مبروك الزواج، الله يبارك فيكم. والله يجمع عندي زواج واحد من الجماعة فنجال فنجال يا ابو لا اله الا هو في مجال النسكه والناس على الجمع، لكن باقي بحضر زواج واحد من الجماعه فنجال نبدا خشم الله يعافيك. زواج واحد من الجماعه العمار على الدخل والله العظيم لو في مجال والله لا تهين جاري الاسود طال عمرك والله سلام يلا يا رجال طعينه يا رجال والله السلام عليكم جزاكم الله بالخير معاوضين بخير الله يغفر له امين ومبروك يا عرسان الله يبارك فيك ابد نجين على حسب الداعي
تأخرنا عليك وشاركنا مع ربعنا ملفين عليك، ولا نقول إلا كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: بارك الله للعرسان وبارك عليهم وجمع بينهم وأهلهم في خير. مشاركين ومباركين، أيدينا 1200 ما يعلان مضيع 1000 ريال و200 من خالي سعيد بن لاحق. هذا ما جينا من أجله سلامة الجميع. تسلمون والله يحييكم ويجمع حالكم، ولا أنتم مطالب ودائما مشاركين، والله يجمع حالكم. حياكم الله. تفضل. الله يحييك. مرحبا ولو. مرحبا. حياكم الله. تفضل يا جماعه. تفضل. الله يحييك. الله يبارك فيك. بركه. يلا حييك. الله يحييك. الله يحييك. مرحبا. حياك الله. حياك الله. الله يبارك فيك. حياكم الله. حياكم الله. يلا حي. السلام ورحمة الله. يلا حي. الله يبارك فيك. يلا حي. حياكم الله. لا والله حياكم الله. حياكم الله. يلا حياكم الله. حياكم الله. سلام الله. حياكم الله. الله يحييك. يا بنت ويا الرب يا طيبين يا مرحبا. دعوة كريمة من الأخ غرامة عليها وصالة. نحييه ونسلم ونباركه، ونسأل الله أن يبارك للمتزوجين، يبارك عليهم ويجمع بينهم في خير. ومعنا رمز عطاء، إنه قليل فتسمنونه وإنه كثير فتسهلون عفاكم. الوالد يعتذر منكم والأخوان مسافرين. الله يكثر خيرك. تفضل تفضل. الله يزيد فضلكم إن شاء الله. مرحبا. ونعم. حياك الله. مرحبا يا رجال. الله يحييك. مرحبا يا ضيفون. الله يحييك. حيهم. السلام عليكم. السلام الله وبركاته. نسلم عليكم. نسلم عليكم. تفضلوا يا شباب. الله يحييهم. حياكم الله. الله لا تعينهم. مرحبا. الله يحييك. حياك الله. الله يحييك محمد. حياك الله. والله انتم الله يبارك فيك. يلا حي. نقول مثل ما قال الرسول: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. هناك يا جابر احنا اخوياك اللي تشوفه والغايبين عذرهم النوم. عطا حاضر يكفي على الغايب. كان كثير تستاهل وانا قليله تسمنا المحبه اللي بيننا. مرحبا. والعنوة يهمنا عنوتكم مشواركم من الرياض الى هنا. من الشرقيه الى كل حال. الله يحييك. حياكم الله. اقلت مبروك للمتزوجين، الله يوفقهم ان شاء الله. 783 783
783. مرحبا ولو مرحبا تراحب المطر مرحبا تراحب المطر مرحبا ولو حياكم الله حياكم الله يا اخوان تفضلوا السلام عليكم تفضلوا تفضلوا يا نعم غرام الله يسلمك السلام عليكم حياكم الله السلام رجال يا ولد ارحبوا يا ضيفان ارحبوا الله يحييكم. الله يحييك. سلامكم والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ويقول عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. لا يخفى على علمكم الكريم أننا تلقينا ببالغ الفرح والسرور دعوة كريمة من أخونا يحيى غرامة عسيري وأخوه جابر غرامة عسيري، وكان لنا الشرف أن نحضر إلى هذا الموعد مشاركين ومباركين ومتشرفين بوقوفنا أمام هذا الجمع المبارك. بيدينا عطاء قليل من الماء، إن كثر يا أبو غرامة فتستاهلونها ومن أهلها في محلها، وإن قلت فتكملها وتتممها المعزة والمحبة الذي بيننا. وفي الختام لنا أخويا ولنا زملاء يعتذرون منكم أشد العذر على عدم الوصول، يعلم الله لارتباطهم بأعمال وفي مناطق متفرقة. قدموني هذا المطاليق الذي ترون، ويعلم الله أني صغيرهم، ولكن شفرتهم وأخدمهم، وكما يقولون الشفرة تخدم السيف. هذا علمنا وهذا ما ألفينا عليه، وسلامتكم جميع. لا يا مرحبا ويا مسهلا، حياكم الله من ممشاك إلى ملهاك، صفي يجمل وردة مجملة، والعطاء هو وقوفكم أمامنا في هذا المكان وحضور محفل زملائكم، فنقول مرحبا ألف
والله يحييكم حساب ما خطيت. الله يحييك. يحييكم مرحبا ومسهلا. حياكم الله. يا مرحبا ومسهلا. بارك فيك. حياكم الله مرحبا ومسهلا. حياكم الله. مرحبا ومسهلا. الله يبارك فيك. مبروك. الله يبارك فيك. مبروك. وهشمك. الله يبارك فيك. مبروك. الله يبارك فيك. ما سويت. الله يبارك فيك. يا مرحبا. مبروك. يبارك فيك. هذا عادة السيد الموسيقى. ما تعبت من الرأس ولا ندمت. ألف مبروك ما سويت. يبارك فيك. الله يجمعكم في خير. يبارك الله يسلمك. على خير إن شاء الله. لا يهيك. البركة. الله يحييك. مرحبا مبروك. الله يسلمك يا أبي. حياكم الله جميعا. تفضل والله يحييك. تفضل. لا والله ما يمين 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 يمين. ما خطيت. يا عزام. يا مرحبا. حياكم الله الاول والتالي. مرحبا يا رجال الله يحييكم. مرحبا والله لا يهيك. مرحبا الله يبارك فيك. ما شاء الله عليك. مسافات بعيدة. الله يكرمك الحاكم ويبارك فيك. مرحبا ألف الله يحييك. الايام حي برجال والله تهمهم. والسلام على رسول الله. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهما في خير. نسأل الله لكم التوفيق والسعادة والرخاء والولفة والرحمة فيما بينكم. نسأل الله لكم التوفيق. مناسبة عظيمة، مناسبة طيبة. احنا اخويا ياسر بن علي الحامدي، محمد بن عبد الله نفتعين، فارس بن عبد الله بن سبعان، وعلي نفتى وجهه. جينا بارك لكم فيما سويتوا. اسال الله يوفقكم في هذه الساعه المباركه، واعذرونا عن القصور، اعذرونا عن القصور، زايد اعفاكم. المطلوب الله يوفقكم ويفاولكم والنصيب يا رب.
له مبروك ابو غرام، الله يبني بيتك والرمح من زرقته. الله يبارك لك ويبارك عليك ويجمع بينكم بخير. يستاهل كل خير. مبروك يا ابو غرام والله يبني بيتك. بيت السيد نسيب. مبروك يا ابو غرام الله يبارك فيك. ألف مبروك للعريسين، أتمنى لهم حياتهم سعيدة. الله يوفقهم ويبارك لهم ويوفقهم جميعا. بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم اسمه الأعظم الأجل يرزق بالذرية الصالحة. نسأله تبارك وتعالى يجعل زواجهم زواج مبارك. نسأله تبارك وتعالى يرزق مجددين لهذا الدين. نسأله تبارك وتعالى أن ينفع بهم وأن يرفعهم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. طيب إجازة ولا طيب؟ فارس بن دشان يعتذر مثل شباب تقابله يقول في القلع يا مقطوع الرزق من عليك إذا جاب اللي أخذته مقدم من الأسود أنا بابي ما نعرف كذا جزاء كنت أمشي مع الحين أخذ له فلوس هنا وقفنا فيجي كلام على كل ساعة 5
تفضلوا للعشاء والله يحييكم حسنكم وتعبكم وكلفكم تفضلوا خارج قبيله آل حسين بن حامد تفضلوا الله يحييك الله يحييك باقي ناس ما ادري يمين والله يمين تعال يمين والله يمين فوق والله فوق تعال فوق
طيب خليه يتكلم. الف مبروك والله يوفقكم ويجمع فيما بينهم خير. وقلت تكلمت اول واتكلم الحين وبتكلم بعدين. اسال الله العظيم رب العرش العظيم. بس بك. من الفرق يا جماعه. من يضرب تعالوا. والله يبني بيتك ويجعل بيت الصيف والنصيب والعقبال ان شاء الله عندي باذن الله. انا في بيتك. بارك الله للمتزوجين، بارك الله عليهم وبارك لهما وجمع بينهما في خير ويجعلهم من خير المسلمين. نسأل الله ويوفقهم إن شاء الله دنيا وآخر ويضاصر عن قدره. كثر الله خير من تكلف وجانب وعلم البلاد من الشمال إلى الجنوب. كثر الله خير العموم من القبيلة وخارج القبيلة ومن الزملاء. ووفق الله الجميع وجزاكم الله خير.